السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. دروس القاعدة النورانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس تدريبات على الحركات والتنوين. همزة فتح أ، با فتح با، أبا، دال فتحتين دن، أبدا. همزة فتح أ، حا فتح أحا، دال ضمتين دون، أحد. همزة فتح أ، خا فتح خا، أخا، ذال فتح ذا، أخذ. همزة فتح أ، ذال كسر ذي، أذي. نون فتحنا، أذينا. همزة فتح أ، ميم فتح ما، أما. را فتح را، أمارا. همزة فتح أ، نون فتحنا، أنا. با فتح با، خا كسر خي، باقي. لام فتح لا، باقيلا. با فتح با، را فتح را، بارا. را فتح را، بارارا. تا كسرتين تن، برارات. جيم فتح جا، عين فتح ع، جاع. لام فتح لا، جعل. جيم فتح جا، ميم فتح ما، جمع. عين فتح ع، جمع. حا فتح سين فتح سا، حسا. دال فتح دا، حسد. حا فتح شين فتح شا، حشا. را فتح را، حشرا. خا فتح خا، شين كسر شيب، خشي. يا فتح يا، خشيا. خا فتح خا، لام فتح لا، خلا. قاف فتح قا، خلق. خا ضم خو، لام كسر لي، خلق. قاف فتح قا، خلق. ذال فتح ذا، كاف فتح كاف، ذاك. را فتح را، ذكر. را فتح را، فا فتح فا، رفع. عين فتح ع، رفع. را فتح را، قاف فتح قا، راق. با فتح با، رقب. تا كسرتين تن، رقبة. سين ضم سو، را ضمه، سرور. را ضمتين رن، سرور. سين فتح سا، فا فتح فا، سفا. را فتح را، سفرا. تا كسرتين تن، سفرة. صاد ضم صو، حا ضم حو، صحو. فا فتحتين فن، صحفا. واو فتح وا، سين فتح سا، وسا. طا فتحتين طن، وسطا. طا فتح طا، با فتح با، طبا. قاف كسرتين طن، طبق. طا فتح طا، با فتح با، طبا. قاف فتحتين طن، طبقا. طا ضم طو، واو فتحتين ون، طوان. عين فتح ع، با فتح با، عبا. سين فتح سا، عبسا. عين فتح ع، دال فتح دا، عدا. لام فتح لا، عدلا. عين فتح ع، لام فتح لا، علا. قاف كسرتين طن، علق.
عين فتح ع ميم فتح ما عما دال كسرتين دين عمدين عين كسرة عي نون فتحنا عينا با فتحتين بن عنبا غين فتح غا با فتح با غابا را فتح را غبرا تا ضمتين تن غبرة فا فتح فا عين فتح ع فاع لام فتح لا فعلا قاف فتح قا تا فتح تا قاتا را فتح را قترا تا ضمتين تن قترة قاف ضم قو تا كسرتي قوتي لام فتح لا قتيلا قاف فتح قا دال فتح دا قدم را فتح را قدرا قاف ضم قو را كسراني قوري همزة فتح أ قرئ قسم كبد كتب كسب كفر كفوا لبدا لمسة لهب مسد نخرة وجد وسق وقب ولد وهب همزة هدى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.